اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تبارك الله أحسن الخالقين. تبارك الله أحسن الخالقين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سيدنا أبو أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه في مسجد منار. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اغفر وارحم وتجاوز ما تعلم، إنك تعلم ما لا نعلم، إنك أنت الله الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، وانصرنا اللهم أنت خير الناصرين، واحفظنا وأنت خير الحافظين. رب اغفر وارحم وتجاوز ما تعلم، إنك تعلم ما لا نعلم، إنك أنت الله الأعز الأكرم.